السلام عليكم خوتنا الاصدقاء كامل متابعين القناه تاعنا، ان شاء الله تكونوا بخير. معكم اخوكم عبد الحكيم. اليوم خوتي ان شاء الله نهضروا على واحد المنتوج مفيد تالي في مجال الطير، هو الفيركون اللي هضرنا به عليه البارح في اللايف. منتوج خوتي ما شاء الله. هذا هو الفيركون، هاوليك هاوليك جيبايت صغار هاوليك هكذايا، هاي فيها 20 غرام هكذا خوتي. وهذه تشد بزاف خوتي، تشد بزاف باسكو الانسان كاين اللي يقول لك بالك، يقول لك نقدر نشري باطه كبيره ولا غالي بزاف خوتي. انسان باطه كبيره تشري تاع كيلو ولا ما عندك ما دير بها وزيد غاليه بزاف. انسان يشري هذه باطه فيها 20 غرام تشد لك ما شاء الله. طريقه الاستعمال خوتي هذا المنتج الفيركون كيفاش؟ عندنا كيما نقولوا حنايا نديروا مغرف تاع قهوه في ريتل ماء ونخلطوا مليح، ولا نص مغرف تاع قهوه في فشفاش هذيك تاع نص ريتله كيما هذه خوتي. هذه ترفد نص ريتله. شوفوا خوتي المحلول كيفاش يولي احمر، وهذا المحلول ما يفسدش. هذا المحلول يبقى كيما نقولوا سمانه ولا 10 ايام ما يفسدش. انا دائما في الفشفاشه ونرش به خوتي. واش ترشوا به خوتي؟ ترشوا به الطير، ترشوا به الطير عادي جدا. يقول لك العيني وهذا مخدوم خوتي باش ترش به الطير، باسكو سورتو اللي يكونوا في موسم تزاوج الازواج والاخر يكونوا الانثى تكون تاكل في ولادها والاخر، ما شاء الله كي ترشها بهذايا ما شاء الله باش تنقى كاع لي بارازيت وهذوك الفطريات اللي يكونوا في لاصقين في الجلد ديالها. ثانيا خوتي ترش به الكاجا، ترش به ولي رسور وين المجاثم الحيط وين معلق القفص، المسمار هذاك وين معلق القفص. هذا خوتي ثاني كيعاوننا باش يقضي على القمل. هكذا خوتي القمل ما يدورش بك، كاع الفاش ما يدورش بك. علاش؟ نستعملوا ايفوماك تاع 1% في الرقبه ونزيدوا نستعملوا هذا قوه الله يبارك ما شاء الله. وانايا وشنو خوتي الانسان يجتنبوا الفراخ الصغيره بزاف. انا الفراخ كيما نقولوا تحت 15 يوم ولا ما نديرلهاش البرودوي هذا. كيما تعرفوا حنا البشر ولد صغير نقولوا بيبي عندنا الشامبو تاعو سبيسيال ماشي كيما تاع الكبار، باسكو علاه ما فيهاش في برودوي كيميك. هكذاك خوتي الطير كيكون فرق بزاف صغير نيفيتو له البرودوي هذايا. هذا برودوي خوتي قوه يقضي كاع على لي باكتيري لي بارازيت ما شاء الله. وانا من داك خوتي فما في الارض هكذا في الكوانه تاع الغرفه نرش، في الكوانه تاع الغرفه نرش هكذايا شويه باش نيفيتو لي باكتيري لي بارازيت هذوك الطفيليات. وهذا خوتي منتج قوي يقدر يقضي حتى الميكوبلازم، بكتيريا الميكوبلازم من اصعب لي باكتيري يقضي عليها هذايا المنتج باذن الله. دونك خوتي نوريكم الطريقه كيفاش نستعملوه خوتي. كيما هذه خوتي راني داير لها مغرف تاع نص مغرف تاع قهوه في هذا الفشفاشه تلفد نص ليتر. شوفوا المحلول كيفاش ولا احمر. دونك نجيبوا قفص ها خوتي على سبيل المثال. مثلا عندنا هاو القفص هذا مثلا. هسه نزيدو نقربوا الكاميرا. نحو خوتي الماء ونحو لي مونجوار. هكذا خوتي نسيو نرشو كامل الطير خوتي لي بيرشوار. هنايا خوتي كيما وين واش يقولوا له وين هذوما لي روسور هذوما هاي ما شاء الله. هاو العشمي هذا وبداو الانثى هذا وبدات تبني في العش. معليش نرشوا شويه هكذا خوتي. نرش الطير عادي. هاولي خوتي راني قدامكم. هاني قدامكم خوتي راني نرش في الطيور ما فيش مشكل. عادي جدا. ومادام خوتي منتج نسيو على البينو سما ما راناش والحمد لله خوتي. حنا حاجه اللي ما نكونوش متاكدين منها خوتي العزاز ما نبارطاجوهاش معكم. خوتي خدموا بالمنتوج هذا والله غير ما شاء الله. هكذا خوتي كي تكمل لاكاج ديالك الانسان يسيي يرجع لي مونجوار تاعو، يرجع مونجوار عادي، ترجع لابيفات ما فيش مشكل. فوالا
هكذا خوتي رانا ما مرشينا حتى الطيور، هكذا خوتي رشينا حتى الطيور يقدر دوكا الطير هكذايا ميم الطيور يتنقى الريش تاعهم الجلد تاعهم لي بارازيت هذوك لي ميكروب دواء قوه الله يبارك منتج صراحه انا ولا ما يخطينيش الحمد لله عاوني بزاف في النظافه. هكذا خوتي خدموا بالنصائح هذو خوتي ودعونا دعوي الخير خوتي واللي ماشي مشترك في القناه يشترك في القناه وطلعونا المورات خوتي. خلوا لك كاش حاجه في التعليقات نستقبلهم بصدر رحب ان شاء الله ونجاوب على خوتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.